عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أنا فين؟ أنا في سوق الثلاث اللي في كفر ترمس. إن شاء الله النهاردة هناخدكوا جولة هناك كده، شوفوا الأسعار أخبارها إيه. بكام الباقي العيش بتاعت رمضان؟ دي ب 30. ب 30؟ ب 30. والباسكت بكام؟ الباسكت ب 35. ده زي ده كده؟ متر 100 صح؟ عندك المتر ده بكام بتاع رمضان؟ 35. والمخدات دي عامله كام؟ المخدات عامله 20. 20. بصوا اشكالها، الاشكال دي اهو، الاشكال دي كلها. بصوا دي عامله كام؟ دي عامله كام؟ ديت عامله 30 بس. والفانوس؟ والفانوس عامل كام؟ الفانوس عامله 20 بينور. بينور؟ ديت مبخره. استنى. حلوه. هما الاثنين عامله كام المبخره دي؟ ديت عامله كام؟ 25. 25. تثبتي تحطي العود بتطلعي العصير من هنا. هو بقى بيطلع الدكتور من هنا. تحفه. جميل ما شاء الله. بكام قلت؟ دي ب 25. 25. اشكال. والكبيره من ده بينور عامله 20. مبخره ده؟ دي مبخره برضه. عامله كام المبخره دي؟ المبخره دي عامله 20. ده كده ده اكس لارج، ده اكس لارج. بتحطي بقى القرطاس. لا حلو ما شاء الله. ده اكس لارج. عندك فرنشا بتاعتها عاوزاها؟ فرنشا دي برضه شكل تاني اهي. دي المبخره الكبيره بتاعتها عامله 30. دي 30. ودي عامله كام؟ ودي عامله 25. دي 30 والتانية دي 25. ده لارج اقل شويه. والمخدات دي برضه 25؟ 25؟ اه. ورينا اشكالها كده. عايزين متر. اه ما شاء الله. ده اكس لارج. دي الوان ودي؟ دي الوانها الالوان عامله ازاي؟ فرجني الالوان كده. ده متر والله. بص الالوان ما شاء الله. عاوزها دي فرنشا على قدها. كل الوانها حلوه ما شاء الله. 25 صح؟ ب 3. 25. 25. بص اي حاجه 25. بس الالوان ما شاء الله جميله تحفه. بس تتعبش نفسك بس. بصوا اهي تحفه ما شاء الله جميله. ربنا يحسن لك سوقهم. والفوانيس اللي هي الورقه دي عامله كام؟ الاثنين ب 15. فيها قد ايه؟ فيها 3 متر ونص. 3 متر ونص. ودي برضه زيها؟ وديت 5 متر عامله 15. 5 متر عامله 15. عم شكشك. بقول عم شكشك. انت طيبين. فين الزينه؟ ورينا كده الزينه. الزينه ديت اهي 5 متر عامله 10. 5 متر عامله 10 وماشي. والزينه بتنور دي تحت ده فانوس ده ولا ايه ده؟ لا ده برواز. هاتي انا في الماسوره. وريني كده. الماسوره معاك. مش معايا يا حبيبي. انت اللي هاي. طب كام ده لو سمحت؟ دي ب 35. يا محمود الزمان اللي كان معانا نسيت. واحد عامل كام ده؟ دي عامله 30. بتعلق ازاي؟ 35. بس بتنور. عامله 30. حلوه علبه أوي. البخور عامله 35. حلو ده. علبة البخور دي ب 35. بكام شفاشق رمضان دي؟ بكام ده لو سمحت؟ ولا بكوبايه بكام؟ بكام ده بكوبايه؟ حلو قوي. بكوبايه بكام؟ المكرونه بكام ده لو سمحت؟ دي بكام دي؟ 30. وده بكوبايه بكام؟ هنا اشكال بقى. بص بتاع مكرونه
في شفاشة اهي بعجاب. ده عامل 40 بكوبايات؟ بكام ده يا عامل 40. الكوباية بتاعته بكام؟ بكام؟ بقول ب 40. 30 وده من غير كباب. كده ده من غير كباب 40. بكام؟ ده يا ابني بكام؟ انت تعرفش السعر بكام؟ كده برضه مش عارفه السعر بكام طيب؟ كل ده كده 20 اي حاجة لها سعر. ده ب 20 جنيه. تعمل ازاي؟ ده ب 20. صح. دي قلنا 30 بتاعت المكرونة. في بقى حالات اشكال والوان زي ما انت شايفه كده. بكام العلب التوابل دي؟ ودي عبده ده عبده علب التوابل دي 10 واحدة ب10. والصغيرة عاملة كام؟ والصغيرة عاملة كام؟ الصغيرة والكبيرة ب10؟ دي ب10 ودي ب10. الحاجات دي كلها اهي ألوان. بتاعت الرز دي بكام؟ كم ده عبده 10 جنيه. دي ألوان اهي. بص الألوان حلوة أوي دي. 10 جنيه. ده ب10؟ ده ب10؟ ده ب10؟ ده ب10 برضه. الصب فين؟ ده ب10. ده ايه ما شاء الله كل ده كلها مليانة. بص ما شاء الله عاملة ازاي. الله. فين الكوات دي؟ اهي 4 اشكال. بص اليوم شكلها كلهم جنب بعضهم. تحفة كده. بص عاملين ازاي انا عشان اقرب لهم. بص دول الستة منهم بكام؟ السادة 120 الفلورا ب 140 فاضل 250. شايفين تحفة. دي كوباية قلت ب50. كل ده 50. تحفة. دي زي دي صح؟ جميلة حلوة أوي. وده برضه صح بتاع النسكافيه ولا ايه؟ ده 90. ده 90؟ في ايد الكريستال هو كله كريستال الوان ملونه حلوه قوي. حاجته كلها بقى دي كده جميله. هي ايه دي بتاعت ايه دي؟ علبة مناديل تحفه. بكام دي؟ دي 60 وفي البابلز ب 110 وفي الاكليريك ب 140 وفي الدهب ب 200. دي ب 110 بابلز. والدهبي دي بكام؟ 200. ب 200. حلوه قوي. ده اي حاجه ب100. بصوا ب100 جنيه. بصوا ب100 برضه. اي حاجه من دول ب100. بصوا ده ب100. اي حاجه من دول ب100. بصوا اي حاجه ب100. الحاجات دي كلها اي حاجه ب100. بصوا يعني ده ب100 جنيه. بصوا تحفه ب100 جنيه. بصوا اي حاجه من هنا ب100. بصوا بصوا
الحاجات دي كلها كده ب100. بصوا الحاجات دي كلها كده ب100. اي حاجه من هنا ب100. بصوا ده ب100. الشيل ده ب100. بصوا اي حاجه من دول كده ب100. بصوا ده ب100 جنيه. بصوا عامل ازاي. بصوا ده ب100 جنيه. بصوا عامل ازاي تحفه ب100 جنيه. بصوا قد ايه فرو كله ب100 جنيه. ده ب100 جنيه. ده ب100 جنيه. ده ب100. ده ب100. بصوا تحفه الحاجات دي كلها ب100. بصوا ده ب100 جنيه. بصوا عامل ازاي تحفه ب100 جنيه. بصوا ب100 جنيه. بصوا الفرو كله ب100 جنيه. اي حاجه من الحاجات دي كده ب100 جنيه. كل الحاجات دي بصوا دي كده يا ب100 جنيه. بصوا كل الحاجات دي كده ب100 جنيه. بصوا ده ب100 جنيه. بصوا عامل ازاي ما شاء الله وتقيل والله. بصوا تيشيرت تحفه ب100 جنيه. بصوا عامل ازاي ده ب100 جنيه. بصوا العروسة دي بكام العروسة دي؟ ها؟ دي بكام دي؟ كام باكل الشاي ده؟ ها؟ كام باكل الشاي؟ 35. بص العروسة بص ده تحفة. بكام دي؟ 50. هي منها يا من عايز بوجي. بصوا واحدة ب35. 55. اللكلوك بكام؟ بيجيبوا كيلو غالي. اي لكلوك من دول ب10. انت قلت العروسه بكام؟ اي لكلوك ب10. 25 العروسه اهي. بص لي هنا 25. 10 ده ب45. واي حاجه من هنا ب10. اي لكلوك ب10. انا عايز تصنع اي لكلوك ب10. بس يا ست هاتيهم وكيوه كام؟ القلم ده ب10 يا بنت. التوكه عامله كام؟ توكه 2 ب5. 2 ب5. تبقى دي 2 ب5. لكلي بس اي اشكال والوان بقى. بس ده فروه. ده الوحيد اللي عندي في الفروه ده. والله رزق. شايفين 2 ب5 ستان. وفي انت عندك بندانات؟ شموين اللي هي قطيفه خدي ياما اهو الالوان تكون مشجره. واحده ب5. واحده الاثنين ب5. 35 لو تاخدوا الاثنين ب5. 55 لازم تعال. ودي عامله كام دي؟ 50 جنيه. 50. رخيصه ليه كده؟ يمكن زيتها. بجد الطويله اللي بتيجي دي بنت كلها. هي عامله كام؟ قولوا دي 50. عسل. هنا الوان صح؟ اللون ده اللون ده. وده عامل كام؟ اي حاجه من هنا اطفال عامله 50. اي حاجه من هنا عامله 50. بصوا كده برضه عسل عامل 50. بس مقاسات صح يعني ده مش 50 صح؟ 50 برضه. اي مقاس من هنا ب50. وده برضه عامل 50. ده برضه عامل 50. بصوا عسل. لا اله الا محمد رسول الله. 50. بصوا ده كمان ب50. وده ب50. السكر ده ب50. عسل. هو اللي بيصور. بس الوان صح. في منه الصنادلين. اي حاجه ب50. لا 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 محمد رسول الله. ده حلو قوي ده. مش عامل ازاي؟ جميل بناتي ده.
كل ده بقى كده الشباشب الكبيرة دي كلها. ماشي.